نظمت ولاية الجزائر حفلا فنيا ساهرا بملعب 5 جويلية في العاصمة، وذلك في إطار احتفالات مخلدة لذكرى 60 استرجاع السيادة الوطنية. ونشط الحفل مجموعة فرق فنية من الحرس الجمهوري وكذا الحماية المدنية، الكشافة الإسلامية الجزائرية والمجموعة الصوتية وكذلك الموسيقية لمؤسسة فنون وثقافة لولاية الجزائر وفرق فولكلورية من مختلف ولايات الوطن وغيرها. وعرفت أيضا احتفالية حضور متميز للعائلات والحضور الذي استمع للعروض المتنوعة المقدمة. مشاركة دراجات نارية مزينة بالإعلام الوطني، الدرك الوطني، الأمن الوطني، الجمارك شكرا جزيلا. وصول المربع الأخير في هذا الاستعراض، لكنه ليس الأخير.